السلام عليكم. اليوم غادي نهضروا على الوقايه من السرطان، كيفاش يمكن لنا نجنبوا بعض انواع السرطانات. دونك اللي مهم نعرفوا سي كو السرطانات ماشي كلهم بحال كاين كل نوع ديال السرطان والاعراض و لي فاكتور دو ريسك اللي كيعرضونا انه يجينا سرطان. حنا غنهضروا عامه. اول حاجه هي التدخين والكحول. دونك شرب الكحول والتدخين خاصنا نديروا الاقلاع عنهم، ماشي نقصوا منهم، مي خاصنا نحيدوهم. علاش هاد الجوج مهمين نحيدوهم؟ لانهم كيسببوا لنا عندنا لا ريلاسيون كوزا ايفي، يعني كندخن عندي خطوره كبيره انني يجيني سرطان ديال الرئه او ديال المثانه، كنشرب الكحول عندي سرطان ديال الوغل او الفم او الحنجره. داكور. دونك هادو خاصنا الاقلاع. الحمد لله في المغرب كاين لي زاديكتولوج بالنسبه للناس اللي عندهم ادمان على الكحول او على التدخين. كاين عندنا لي زاديكتولوج اطباء اختصاصيين في الادمان اللي كيعاونونا باش يكون اقلاع عنهم بصفه نهائيه. هذه من جهه. ثاني حاجه اللي غنهضروا عليها هي التعرض لاشعه الشمس. التعرض لاشعه الشمس خاصنا نتعرضوا، ولكن قبل من 10 الصباح او لا من بعد 4 العشيه. علاش؟ لانه بين 11 النهار 12 النهار حتى 4 العشيه الاشعه الشمس كتكون بدرجه كبيره، دونك كتكون عندنا خطوره انه نتعرضوا اكثر ونديروا سرطان ديال الجلد، بالخصوص بالنسبه للناس اللي عندهم الخالات باينين وكثار. ثالث حاجه هي الوزن ديالنا، خاصنا نحترموه يكون مقاد ملائم مع الطول ديالنا. كاين واحد لو ماركور اللي هو الام سي او لو بي ام اي، لانديس دو ماس كوربوريل، اللي كنديروا الوزن على الطول وكاري، وكيقول لنا كان اكثر من 18 ونص حتى ل 25 مزيان، اكثر من 25 حتى ل 29 راه حنايا بدينا في السمنه، واكثر من 30 راه سمنه مفرطه. كان اقل من 18 ونص كيكون عندنا نحافه مرضيه. دونك حنا خاصو يكون عندنا مقاد في هذا الشيء. بالنسبه للناس اللي عندهم سمنه او لا يقدروا يمشيو عند الاطباء اختصاصيين في التغذيه باش يقادوا واحد النظام غذائي يكون متوازن اللي غيعاونهم باش نقادوا الوزن مزيان. لانه الدراسات بينات بانه السمنه كتكون عرضه كتعرضنا اكثر انه نديروا سرطان الثدي بالنسبه للنساء وسرطان ديال الكولون. حاجه اخرى هي خاصنا الحركه. الخمول ما مزيانش، دونك خاصنا الحركه. خاصنا نديروا على الاقل نص ساعه في النهار ديال المشي بصفه منتظمه 5 ايام في الاسبوع. الا ما قدرناش نديروا 5 ايام في الاسبوع خاصنا نديروا ساعه نهاريه ونهار لا. داكوغ، راه سي فاسيل سهله. لبس برديلتي ونتمشى حدا الدار، ناخذ الاحتياط الكمامه ولا الجيل وما نهضر مع حد، منين ندير لي زيكوتور ديالي نضرب اون دومي اور دو مارش ديالي، راه سي فاسيل افير. ما قدرناش او لا كانت الشتا او لا كاين البرد، انا يمكن لي ندير الحركه في وسط الدار. دابا في يوتيوب ولاو جميع الدروس ديال الرياضه كاينين، ندير ربع ساعه ثلث ساعه ديال الرياضه. خاصنا نقصوا من المواد اللي فيهم السكريات والمواد اللي فيهم الملح بزاف. دونك هذا هو السم الابيض، هو السكر. دونك ناخذوا السكر اللي هو طبيعي، كاين في الفواكه الجافه سي تري بيان. ما ناخذوش الفواكه الجافه اللي تكون مملحه، ما ناخذوش توجور في التغذيه ما ناخذوش المواد اللي مقليه الدهنيات بزاف. دونك خاص يكون عندنا واحد النظام الغذائي، واحد نمط العيش اللي هو محترم، اللي متوازن ومتلائم. يعني ما نديرش السكريات مفرطه، ما نديرش الدهنيات، ناكل الخضر والفواكه بصفه كوتيديان، يعني كل يوم. نقص من البروتينات الحيوانيه او لي فيوند انيمال، مثلا اللحوم الحمراء. الوغ فهاد اللحوم الحمراء نقول واحد لا بارونتيز، سي كو اللي تبينت الدراسات انها مسرطنه هي اللحوم الحمراء المتطوره ترانسفورمي، يعني لا شاركوتري، فيها الملح بزاف، فيها لي نيتريت لي نيترات. الوغ هادو فيهم دي ماتيير دي برودوي اللي كنزيدوهم اللي هما اللي كيشكلوا لينا خطر انه المرض انه نديفلوبيو سرطان. دونك اللحوم بانتظام 2 مرات في الاسبوع، اللحوم الحمراء والبيضاء 2 مرات في الاسبوع، 100 غرام كل مره. الحوت كيف ما كان صغير او لا كبير بصفه منتظمه. الخضر والفواكه نكثروا منها، نديروا الحركه، نديروا الاقلاع عن التدخين وعلى الكحول، نشربوا كميه
كافيه ديال الماء، على الاقل 2 لتر ديال الماء. جو سي كو في البرد كيكون شويه صعيب باش نشربو، ولكن لازم نشربو سوائل عامه، كسوا لي تيزان او لي كامومي لي فيرفين. داكوغ، هادو مزيانين اللي كيعاونونا باش نصفيو الذات ديالنا.